في الفيديو دوت هقولك ازاي هتحول الصورة دي انها تكون موديل عندك في برنامج ريفت بالشكل ده، او لا اله الا الله او اللفظ دوت يكون عندك موديل في برنامج ريفت، او حتى باترن اسلامي تاخده عندك من صورة يتحول مباشرة لخط يتعمل اكستروجن مباشرة في برنامج ريفت. ده هيكون عن طريق إليستريتور اوتوكاد عشان يدخل عندك في برنامج ريفت بشكل سريع. هتفتح عندك ملف عادي جدا من إليستريتور وهتجيب عندك الصورة، اي صورة من اي مكان من الانترنت، زي الصورة دي مثلا اهي، صورة زي دي او صورة زي دي او حتى باترن قلتلك، مش لازم اي قرآنية، اي حاجة انت عايزها من جوجل مثلا تاخدها عندك في إليستريتور. فهاخدها هولد كليك ودراج بالشكل ده اهو. تمام. دلوقتي وهي سيلكتد هتدوس على اوبجكت وتختار اللي هو الايمج تريس وتختار ميك ان اكسباند. هتيجي بعد كده تعمل انجروب لان انا مش عايز الصورة. انت عندك هنا حاجتين دلوقتي، في مسار او الباوندري وفي عندك الهاتش نفسه. لو جبت الماوس في الحتة الفاضية دي انا كده مسكت البوينت، وده اللي انا عايزه. انا مش عايز الهاتش الغامق ده، مش عايزه، انا عايز الحدود الباوندري اللي هشتغل عليها. فلو حتى حذفتها تحت كده ومسكت الجزء اللي فوق كله اللي هو يعتبر كأنه سوليد، وارجع دي عندك سواء تسيبها كده او تعمل لها فيل زي ما انت حابب. بقى اشتغل في إليستريتور، انا بس هشتغل بسرعة شوية دلوقتي. هتدوس على export as DWG اهو، هسميها مثلا TR1. دوس على export. النسخة بتاعت الاوتوكاد سكيل 1 ماكسيمم بالاكستنشن او فورمات الايمج، دوس على اوكي. هتفتح عندك دلوقتي اوتوكاد بالشكل ده وتاخد عندك اللي انت لسه عامله. مهم جدا تعمل اوفر كيل، انا كنت مسميها ايه مش فاكر، TR1 هو ده. دوس على اوبن. ده اللي انا عايزه. همسك الباوند اللي بعضي مش عايزها. شوف الحاجات اللي انت مش عايزها ممكن تظبطها او تمسحها زي ما انت حابب. مهم جدا تعمل سيلكت كده تشيك وتدوس على اوفر كيل. دوس على انتر. دوس على اوكي. دي بقى جاهزة دلوقتي للريفت. يعني اصلا الخطوة دي عشان تشيك برضه. سيف از اي اسم انت عايزه. هكتب عشان بس افتكر فور بالشكل ده. هرجع دلوقتي لبرنامج ريفت اهو، اروح لليفل 1، اي موديل ان بليس، اي فاميلي، فيس بيس، فلور بيس، زي ما انت حابب اعملها. الفكره ان انا هدوس على كريت للفورم اكستروجن، هدوس على انسرت واخد عندي اللي انا لسه عامله ومجهزه اللي هو انا مسميه اعتقد فورورد، صح هو ده. دوس على اوكي وتجيبه عندك في اي مكان كده. طبعا هو تقيل لان كل خط اتعمل له جنريت وفي حاجات ممكن امسحها اصلا، بس هسيبها زي ما هي كده. وبكده انت لو رحت 3D بقت عندك جاهزة اهي بشكل كامل من إليستريتور لريفت او حتى كصورة لريفت بشكل مباشر. يعني لو ما لقيتش السورس اللي انت بتدور عليه DWG، اعمله انت DWG ممكن باستخدام برنامج زي إليستريتور. ده اللي حبيت اقوله لك بشكل سريع في الفيديو ده.